سلام البنات والميمات، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير باذن الله. نبداو معكم اليوم، غنديروا معكم واحد التقضيه ديال الشهر، تقضيه ديال الدراوش بواحد الثمن، يعني راكم عارفين دابا الغلا اللي كاين، يعني التقضيه على قد الحال. غنديروا معكم هاد التقضيه ديال 400 درهم، شنو فيها هاد التقضيه البنات ديال 400 درهم؟ نوريكم شنو فيها. نبداو بسم الله على بركة الله. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. نبداو بسم الله. هنايا شوف هاد البنات، انا نوريكم هاد التقضيه غير بالنسبة لي، يعني راه شحال ما سميتو راه غادي هنا هادي اقتصاديه، يعني الاقتصاد، انا دائما مع الاقتصاد. عندي هنايا 5 لتر الزيت، وعندي هادي الماعن، هاد اوني الماعن، فيها قرعه جافيل، فيها هاد liquide ديال اليدين، وفيها confiture، وفيها الزبدة. هذه كانت البنات غير ب6 دراهم ولا 9 دراهم. فيها paquet الفرماج، فيها الطون، جوج ديال الطون، فيها هنا كيلو ديال les pâtes وعندنا هنا اتاي. خدينا هنايا بالنسبة لينا ربعه تيدوزو لنا الشهر، يعني هنا ربعه ديال باكيات ديال اتاي. وهذا جديد، هذا اللي مجربو يقول لنا واش زوين ولا خايب في التعليقات. عاد شريناها نجربو نشوفو كي داير. عندي هنا هاد البنت اللي بغينا نديرو شي حليبه ولا شي حاجة. عندي هنا 2 كيلو سنيده، هاد 2 كيلو البنات ما غاديش تستهلكوها كاملة. ومطيشه نجيبها حتى هي، مطيشه الحك باكيه. وهنايا كنور. راه كاين شي حوايج بنات هنا ما غيديوش الشهر، غير باش نكونوا زعما واضحين، بحال الزبدة بحال هادشي ما غيكملش يعني الشهر، يعني هادشي راه الواحد غير تيقضي به واحد المدة وصافي، تقدر تجيب 15 jours 20 يوم على حسب. ولكن بحال الفرماج وداكشي راه ما يجيبش بزاف، راه اسبوع اللي جابولك راه ما بحال حد. السكر البنات هنا كناخذ حنا القالب، عندي هنا ثلاثة ديال القوالب السكر. يعني هاد السكر حنا كيخرج لينا الشهر. وهنايا مطيشه الحك، يعني هاد التقضيه كاملة. بالنسبة اللي بغى يحافظ على مطيشه الحك شنو يدير ليها؟ كيديرها في الفريغو، كديريها هكا الا عندك دوك les glaçons كبار كديريها وتخليها تتجمد وديريها في ميكا، sinon كديريها في ميكا وتبقاي تقطعي بالموس وتاخدي باش ما كتحيت. الا بقات في الثلاجة لتحت كتصوف ما كتبقاش زوينة. وبنات هذه هي التقضيه ديالنا المتواضعة، يعني على قد الحال، واللي عنده راه كيتقدى اكثر من هذا الشيء هذا. حنا كنتقداو هادشي شحال ما جاب، وديك الساعات راه بحال السكر كيكملنا الشهر، بحال الزيت البنات ما كيكملش الشهر، بحال هذا الماعن تا هو تقريبا كيجيب لك 20 يوم 22 يوم على حسب. وهذا les pâtes وداكشي العداس والحمص وداكشي عندي ما جبتوش. يعني بالنسبة لهاد التقضيه هذه راه ديال الناس اللي على قد الحال. كنتمناو البنات يعجبكم هذا الاقتراح اللي درنا لكم اليوم. حنا دائما مع الاقتصاد، الاقتصاد وثم الاقتصاد، وكنقلبوا يعني على البلايص، بنادم يحاول يقلب على هري. ما تمشيوش البنات هادو حيت مرجان ولا بيم ولا هاد الشيء غتقدري تاخديه اكثر من هاد الشيء. الا مشيتي لبيم ولا شي حاجة تقدر تاخدو اكثر من هاد الثمن هذا. راكم عارفين هذوك المتاجر الكبرى راه كي. والبنات بغيت نوريكم واحد الخل زوين بالنسبة هكا الناموس الدبان، خديتو من بيم، زوين البنات هكايا مزيان، ديرو في la machine à laver تحكي به هكايا لافافو، تمسحي به الارضية الطابله، ما تيخليش البنات الدبان، ومعه هو فيه l'alcool زايد. هاد الخل البنات زوين، نتمنىكم تجربوه، ما فيه l'alcool زايد تيقتل هذوك، راكم عارفين الناموس والدبان وداكشي ما تيقدرش على ديك الريحة المجهده، هو الريحة ديالو مجهده بزاف. يعني une fois كتمسحي بيه، تمسحي بيه الثلاجه، ديريه في la machine هكايا باش كتعقميها، الطابله ديريه هكا من تتسالي وتجفي الدار وتديري شوية في الجفاف ودوزيه، ما تيخليش داك، تيعقم لك الدار و زوين. نتمنىكم تجربوه على حسابي، هذا خذوه على حسابي. والبنات كنتمنى تنشكركم، كنتمنىكم تدخلوا عندنا القناة وتدعمونا باللايكات و des commentaires زوينين فحالكم، وشكرا لكم بزاف، والله يحفظكم والله يسهل عليكم.